السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. فيديو اليوم اخواتي غيكون كتوضيح الغياب ديالي على القناة لمدة شهر تقريبا. فكنتو كتسولوني دائما، كنلقى التعاليق ديالكم واش لاباس عليك، واش لعل المانع خير، ان شاء الله تكوني بخير. الحمد لله ولله الحمد، كل شيء على خير وبخير. فكانت عندي واحد المناسبة في الدار ديالتي، يعني بنتي الكبرى زاد عندها واحد الوليد، اول حفيد للعائلة الصغيرة ديالتنا، فلذلك فكان كل شيء مشغول، راكم عارفين. ما عنديش كيفاش ندير نصور لا فيديوهات ولا هكذا نحط، يعني نخدم مونتاج ونقاد ونحط، ففيها شوية ديال التماره وشوية ديال الشقة وشوية ديال هاد المناسبة هادي، راكم عارفين. والله يرزق كل اخت واخ باغيين الذرية الصالحة، الله يرزقكم الذرية الصالحة وتشوفوا داكشي اللي بغيتو بعينيكم فيهم. هادشي علاش طيبت عليكم اخواتي، فراكم عارفين يعني بما انني كنخدم الحلويات لهاد المناسبات بحال هكا، فانا اللي خدمت لبنتي كلشي بيديا، بيفي ديال ال clinique، كذلك الحلويات المباركة، الحلويات ديال الاسبوع. فهذا هو السبب اللي خلاني انني نتعطل عليكم في انني نحط لكم فيديوهات، سمحوا لي بزاف بزاف. كذلك الرفيسه كيف ما كتلاحظوا اللي غادي ان شاء الله نتقاسم معكم الاسرار ديالها والطريقة ديالها بريستيج كيف ما كتلاحظوا للضيوف العزاز اللي جاو يباركوا لنا. مرحبا بالجميع وكنشكرهم واحد واحد، وكذلك كنشكركم كذلك اخواتي ديالكم القناة ديالتي هكذا التساؤلات ديالكم عليا. مرحبا بكم اخواتي، مرحبا بالناس القدام الناس الجداد، وان شاء الله يا ربي تكونوا كتلقاو في هذه القناة داكشي اللي كتبغيو. وبلا ما نطول عليكم اخواتي بالهضره، نخليكم اخواتي مع بعض اللقطات وبعض الصور اللي التقطوها يعني الوليدات الصغار او العائلة اللي دايرين بينا اللي كانوا كيصوروا هكا في المناسبة. وصافي ما انا فراه ما صورت حتى شي حاجة، غير سمحوا لي. وان شاء الله غنتقاسم معكم بعض الاشياء اللي كانوا في هذه المناسبة من حلويات هكذا او لا داك السفوف بريستيج، كذلك صابلي ديال الزيادة، كلشي ان شاء الله غنتقاسموا معكم في القناة مرحلة بمرحلة، وهكذا كل مرة نقدم لكم فيديو. وبلا ما نطول عليكم اخواتي، كنتمنى ان هاد اللقطات وهاد التصويرات انهم يعجبوكم وتاخذوا منهم افكار كذلك. والى اللقاء في الفيديو القادم بحول الله. مبروك عليك وعلى ما درتي يا نفيس ما غزاله، سيدي ربي اللي عطاك اخيتي.